يعبوا في الماء على بعد كيلومتر باش يهزوهم على ظهورهم تو يرسلوا دار. نحب نرتاح، عمري 60 سنة راني هوني نهز على ظهري. نشرب في الميزاب نتاع القطر نتاع الناو ونصب الناو، ما صبتش الناو ونقعد بالعطش. ما تنجمش تشرب والله العظيم ما تنجم تشرب. السلطة اللي مشوا لها ما لقيناش حتى حد. مش نتوانسه نحن؟ امورنا تعبت، تقولي نحن مشنا في الخريطة. عموما الى حد الان لا باس.